بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على النبي. Der Schützenkönig vom Chiemsee. القصة الجديدة دي هتكون أسهل إن شاء الله. Der Schützenkönig vom Chiemsee. König يعني ملك. King. Okay. König. ملكة. Königin. الشützنكونيج اللي هو الملك بتاع الشützن بتاع الرماية بتاع ضرب النار يعني فوم كيمزي من حتة اسمها كيمزي و فون ديم كيمزي يعني فون بتعمل داتيف اوكي ده شützنكونيج فوم كيمزي ماله بقى اوكي حاطط لي الخريطة وبيقول لي فين بقى كيمز ديت اوكي ادي اول تشابتر اين شوس يعني طلقة im Wohnzimmer kracht ein Schuss Zimmer يعني غرفة وwohnen يعني يعيش Wohnzimmer يعني غرفة المعيشة living room okay طبعا in dativ okay in dem Wohnzimmer im Wohnzimmer يعني في living room kracht ein Schuss تطرقع طلقة ein Schuss und noch وكمان einer يعني وكمان واحدة في الليفينج روم تطرقع اين شوس und noch einer وكمان واحدة أكيد تفتكروا الارتيكل بتاع شوس هيكون ايه يعني اينر اوكي اين شوس im Wohnzimmer kracht ein Schuss und noch einer Matthias läuft ins Zimmer Matthias ده اسم واحد laufen يعني يجري يجري يعدو läuft er läuft ins Zimmer وقلنا 100 مرة in لما يكون هو جوه الزمر يبقى هو in هو في الزمر يبقى كده هو انت بتتكلم عن dative يبقى im Zimmer زي السطر الأول im Wohnzimmer إنما هو بيجري إلى الغرفة into the room في اتجاه الغرفة يبقى ده مش dative بيبقى accusative okay ins Zimmer لأن الارتيكل بتاع Zimmer das يبقى ins Zimmer okay Matthias läuft ins Zimmer Papa was ist denn los what then happened okay بس los مش فعل okay لكن was ist los يعني ايه اللي حصل was ist denn los ايه بابا اللي حصل hast du geschossen هو بيكلم بابا بصيغة du مش بصيغة يعني بصيغة أنت مش بصيغة حضرتك. Du hast قلنا يعني أنت تمتلك أو أنت عندك أو أنت لديك. لكن du hast وفعل في التصريف الثالث يبقى معناها أنت عملت الفعل دوت في الماضي. Hast du يبقى كده السؤال. Have you okay have you shot hast du geschossen schießen geschossen Hast du geschossen? أنت ضربت؟ ضربت نار؟ Ludwig Sonnleitner ده اسم الشخص Sein Vater بابا stehen يقف steht هو يقف steht ruhig يعني هادئا da يعني هنا هناك يقف هنالك هادئا. Sein Vater steht ruhig da. Das war doch nur ein Video. Das war, يعني that was, هذا كان. Nur فقط. Ein Video. هذا كان فقط فيديو. Doch, قلنا doch يعني بلا وممكن تيجي لحشو الكلام أو للتأكيد. Das war doch nur ein Video. ده كان مجرد فيديو von unserem Schützenfest
فن يعني من او عن يعني unserem Schützenfest unser بتاعنا von داتي في بقى von unserem قلنا يعني باختصار في حاجة اسمها الأكوزاتيف اللي هو المفعول به. أولا أي كلمة بيبقى لها article بيبقى لها تعريف أداة ال بيبقى der أو دي أو das. مش هطول ما تخافوش. واتفقنا والحاجات الجمع بيبقى لها التعريف بتاعها دي بتاعة الجمع. واحنا ماشيين طبعا بتلاحظ كل كلمة والارتكل بتاعها فيبتدي يثبت في دماغك ان الكلمة دي هي الارتكل بتاعها كذا. لما بيكون مفعول به يعني accusative بيبقى الحاجة اللي لها article der بتبقى den. بالنسبة للداتيف الداتيف اللي هو ممكن تقول المجرور وفي زي ما بقول لك بيبقى حاجة ليها مفعولين يعني بقول لك أنا اديتك كراسة ممكن أقولها بطريقة تانية لا أنا اديتك كراسة ليك فممكن يعني أقول إن الأكيوزيتيف هو الكراسة وحضرتك اللطيف أوكي طيب الأكيوزيتيف اتفقنا الحاجة الديع بتبقى دين والديتيف الحاجة الديع أو الدس بتبقى ديم والدي بتبقى ديع ودي بتاعت الجمع بتبقى دين وخلونا نكمل von unserem Schützenfest Schützenfest اللي هو الحفلة بتاعت الرماية Okay. Von unserem Schützenfest, يعني من الاحتفال بتاع الرماية بتاعنا. Im letzten Jahr. Jahr يعني سنة في السنة الماضية. Im letzten Jahr. In dem عشان داتيف والصفة letzten بتاخد N. هي هو الـ dative كده. Im letzten. In dem. Okay. Letzten. الماضية. Jahr. اوكي داس يا داس بقى الديم وبعدين انت ما قلتش بس ام يا انت قلت ام وحطيت صفه الصفه بقى عشان ديت تبقى الام لاتس يا بفكركم بس طيب دا هاب ايش دوخ جيشوسن هنالك هاب ايش دوخ جيشوسن ايش هاب جيشوسن يعني انا اطلقته انا ضربت نار ايش هاب دا جيشوسن ابتديت بحاجه تانية غير فاعل يعني الأساسي يبقى ده هاب إيش هعكس ده هاب إيش جشاصن ده قلنا to emphasize يعني بالتأكيد ده هاب إيش جشاصن ده هاب إيش ده جشاصن ودو فاست ابنه بقى بيرد عليه بيقول قول له und و دو فاست and you were وأنت كنت waren ها Ich war, du warst, okay. Du warst der Schützenkönig. Wo kommt Melik Rimei? Ludwig lacht. Genau. Bedoppt. Und heute gewinne ich wieder. Wa al-Jaum, heute gewinne ich Arbachu Anna wieder. Yani, Teni, Maratan Uchra. Besonders heute. Bethet, besonders, Bethet. Besonders, okay? Besonders heute. Okay. Edelgard Sohnleitner kommt dazu. Edelgard Sohnleitner. Tigi, Tati. Seid habe. Jetzt macht euch fertig. Jetzt, الآن, macht euch. Machen يعمل. لكن ihr يعني اللي هو انتو macht اوكي macht euch اعملوا نفسكم اوكي fertig يعني جاهزين مخلصين يعني دلوقتي جهزوا نفسكم jetzt macht euch fertig es ist schon 9 es ist 9 اتفقنا ان في ihr هو لما حاجه article بتاعها دير بنتكلم عنها خد بالك برضو من حاجة مهمة يا جماعة في العربي احنا ما عندناش غير هو وهي وممكن اقول لك ايه الحاجة المذكر بقول عليها هو والحاجة المؤنثة بقول عليها هي في الانجليش انت عندك هي وشي وات في الجيرمن برضو عندك ايه وزي
وأس. حكاية بقى مذكر ومؤنث، ما هو أصل الموضوع ممكن يختلف يعني. بوجه عام ممكن أقول إن ديا الحاجة اللي الأرتيكل بتاعها ديا هي المذكر، والحاجة اللي الأرتيكل بتاعها دي هي المؤنثة. فأنت لو بتتكلم عن بني آدم، عن دكتور، عن أي واحد، مدرس مثلا، أوكي المدرس ده مذكر يبقى أكيد ديا، مدرسة دي مؤنثة يبقى أكيد دي، أوكي. لكن الكلمات ممكن تبقى ديا، ممكن تبقى دي، وممكن تبقى دس اللي هي بيعتبرها لا مذكر ولا مؤنث، ودي بتختلف من لغة للتانية. فلازم يعني في حاجات عندنا احنا مذكر عندهم هم. حتى العربي على فكرة، العربي في كلمات بتبقى مذكرة عند بعض اللهجات العربية، بتكلم عن العربي الفصيح كمان، مش بتكلم عن النهاردة يعني. أيام زمان، أيام القرآن لما كان بينزل، كان في قبائل بتتكلم حاجة مذكرة والتانيين يقولوها بمؤنثة في اللهجة تانية عند ناس تانية، بعض الكلمات طبعا مش كل الكلمات. المهم الحاجه اللي الارتكل بتاعها دي بنتكلم عنها بايه، والحاجه اللي الارتكل بتاعها دي بنتكلم عنها بزي، والحاجه اللي الارتكل بتاعها دس بنتكلم عنها بدس. وارجوك محدش يزهق، انا قلت مش هطول في الحاجات دي، يمكن لان ده ببتدي قصه جديده يعني، فببتدي بفكر بحاجات، وفي ناس ممكن تكون لسه بتتعلم اول مره، لكن العادي احنا عايزين نكمل الحد بتاعي. يات ماخت اويش فيرتش، دلوقتي اعملوا نفسكم جاهزين. اس است شون 9، 9 يعني 9، اس است 9 يعني هي 9، اي ساعة 9 يعني، شون يعني already خلاص، الساعة خلاص بقت 9، الساعة خلاص 9، اس است شون 9. und um 10 يعني um 10 Uhr، وفي الساعة العاشرة geht's los، geht's los يعني يلا بينا، يلا هنمشي، gehen يعني يمشي، يسير to go، okay geht's los يعني نمشي هنمشي. لودفيج نيمت زاينه فراو ان دن ارم، لودفيج نيمن يعني ياخذ، لودفيج ياخذ نيمت زاينه فراو يعني امراته ان دن ارم. خد بالك هي مش جوه الارم، فهي ام ارم، لكن هو بياخذها ان دن ارم، اوكي. اكوزاتيف ياخذها في دراعه، ان دن ارم نيمن يعني اللي انا عارفه ان هي تو هاج، يحتضن، اوكي. لودفيج نيمت seine Frau in den Arm. Du kommst doch wieder mit. Du kommst، انت تاتين. خد بالك كومن يعني ياتي، مت يعني مع، مت كومن ياتي مع او يصحب. Du kommst mit يعني انت تصحبي، تصحبين اي تصحبينني يعني، او انت تيجي معايا. Du kommst mit. Du kommst doch بالتأكيد، قلنا ضخ يعني بلا، أو ممكن تيجي بحشو الكلام أو لتأكيد الكلام. دو كامست ضخ في دامت، أنت أكيد هتيجي معانا تاني. أوند روزي أوخ، وكمان روزي. فو إست دن دي روزي؟ ذن دن، أوكي، لكن جاية للتأكيد. فو إست دي روزي؟ أين الروزي؟ هي اسمها روزي. فو إست دن دي روزي؟ Da ist auch schon seine Tochter. هنالك أيضا، auch schon خلاص already، seine Tochter، his daughter، daughter okay، seine Tochter ابنته. und antwortet، وتجيب، antworten يعني يجيب. Da ist auch schon seine Tochter und antwortet sehr direkt، sehr direkt يعني مباشرة أوي، جاوبت على طول، تجيب على طول. فاتر يا أبي، ich komme nicht mit. ich komme mit أنا أأتي، أنا أصحب، أنا أأتي معكم. ich komme nicht mit أنا لا أأتي معكم، أنا لا أصحبكم. ich komme nie mit أنا لا أصحبكم أبدا. schießen يعني الإطلاق أو الرماية، das ist nicht meine Sache. das ذلك، that is not، das ist nicht، هذه ليست الحاجة بتاعتي، meine Sache، دي مش الحاجة بتاعتي، ده مش الشيء بتاعي، meine Sache. und dann dieses ganze Theater، und dann، وبعدين dieses ganze Theater، Theater يعني مسرح، theater. Dieses
ذلك، أكيد الأرتيكل بتاع تقاطع دس، أوكي؟ ديز جانس تقاطع يعني المسرح ده كله. لودفيش إز شون إتفاس بوز. لودفيش الراجل ده خلاص إتفاس بوز يعني شوية بوز، شون يعني خلاص، يعني هو دلوقتي خلاص بقى شوية غضبان. بوز ممكن تيجي بمعنى شرير، ممكن تيجي بمعنى غضبان. لما اقول لك بيستو بوز اكيد انا مش بسالك هو انت شرير، يعني انا بقول لك انت زعلان، انت زعلت ولا ايه؟ بيستو بوز، خد بالك هي مش بوز لكن هي بوز، لان في النقطتين دولت على الاو او املاوت. اوكي، لودفيج از شون اتفاس بوز. هور مال، هور برضه مش هور لكن هور. اوكي، هور مال اسمعي، هورن يعني يسمع ومال يعني مره، هور مال يعني اسمع. خد بالك برضو اوف هورن يعني يتوقف، فلما اقول لك هور اوف يعني توقف، لكن هور مال اسمع، اسمعي. داس ist eine Tradition، ده دي عادة. داس ist eine Tradition، unsere gute alte Tradition، unsere بتاعتنا، gute كويسة مزيانة حلوة، alte old alt قديم، ال Tradition العادة القديمة الحلوة بتاعتنا، unsere gute alte Tradition. Du mit deinem Patzi، انتي mit deinem Patzi، انتي بالباتسي بتاعك. باتسيفيزموس، بيبقى باتسي اللي هو الاختصار بتاع باتسيفيزموس، اللي هي زي ما تقول دعوة إلى السلام مبالغ فيها يعني. باتسيفيزموس جين جيفالت، هي بقى بترد عليه، هو بيقولها انتي والباتسي بتاعك. دو مت اينم باتسي، فردت عليه بتقول له باتسيفيزموس جين جيفالت، ضد العنف. جين كريج، ضد الحرب. جين ديزس شيسن، ضد ذلك الإطلاق أو تلك الرماية. باتسيفيزموس جين جيفالت جين كريج جين ديزس شيسن. روزي فيات إيما لاوتا، روزي بقى صوتها بيعلى، فيات لاوتا، لاوتا يعني أعلى في الصوت، يعني زي فيات يعني هي بتكون أوت لاوتا، فيات إيما لاوتا يعني عمالة يزداد يرتفع صوتها. إيما بوجه عام، إيما لوحدها يعني دايما، أوكي، لكن زي فيات إيما لاوتا صوتها عمال يعلى. Und ihr Vater auch، وباباها برضو. Das ist doch ein Schmarrn. يعني تحت، نزل تحت كده، هنا بيقول لي ein Schmarrn اللي هي البايرش فيور كفاتش. كفاتش يعني كلام فارغ، اوكي، اي كلام، ده اي كلام، اوكي. بايرش يعني نسبة الى بايرن، المقاطعة اللي اسمها بايرن هم عندهم لهجة لهم فيها، فبيقولوا شمان. فهو هنا بينبهني بيقول لي على فكرة شمان ديت اللي هي كفاتش، بس عندهم هناك يعني. كنا فين؟ اوكي، احنا في السطر رقم 5 هنا. شمان، داس از دوخ اين شمان، اوكي، ده كلام فارغ. Wir sind ein friedlicher Verein. Wir sind، نحن، نكون أو نحن، إحنا في الواقع we are، أوكي، ein friedlicher Verein. friedlich يعني مسالم، Verein اتحاد، إحنا اتحاد مسالم. Das ist doch nur Sport. ده بالتأكيد مجرد، nur Sport، دي مجرد رياضة. روزي فيات يتست رويجا، يتست الآن، أوكي، رويج يعني هادئ، رويجا يعني أكثر هدوءا. زي فيات يتست رويجا، هي بتهدى دلوقتي، بتهدى، أوكي. بابا إيش ماك داس أينفخ نيشت،
بابا يا بابا، إيش ماغ داس؟ أنا أحب ذلك، إيش ماغ داس؟ أنا لا أحب ذلك، إيش ماغ داس نشت. إيش ماغ داس أينفخ، ببساطة نشت. ببساطة أنا مش بحب ده. إيش ماغ نشت، أنا لا أحبه. Wenn du schießt، عندما أنت تطلق، عندما أنت تضرب نار. Für mich، لي، بالنسبة إلي، أوكي؟ ده يعتبر أكيوزاتيف يعني، لي، لي، مش، مش ديت اللي هي أنا في المفعول به يعني. يعني إيش ليبة ديش، ديش ديت، إيش ليبة أنا أحب طبعًا، ديش أنت، طبعًا ديش ديت اللي هي دو في المفعول به، أوكي؟ دو ليبست مش، أنت بتحب مش، مش ده اللي هو أنا. اللي هي إيش بس في المفعول به، أوكي؟ في مش، ليا، Das für mich ist das kein Sport. Das ist kein Sport für mich. Für mich ist das erkes kein Sport. لا رياضة. لي ذلك لا رياضة. يعني ده مش رياضة بالنسبة لي. Die Mutter will helfen. الأم تريد أن تساعد. Die Mutter will helfen. Ludwig, versteh doch das Mädel. مادل، متهيألي بتنطق كده، اللي هي ميتشن يعني، عندهم برضو في بايرن، اوكي؟ لودفيش، فشتي دوخ داس داس مادل، فشتي يفهم، فشتي دوخ، افهم بقى البنت، داس ميتشن، اوكي؟ ابا لودفيش فراغت نو، ولكن لودفيش يسأل فقط، فراغت نو، ايدلغارد Bist du fertig? Edelgard, in die Gase? Du hast ja dein Drängel gar nicht an. Du hast ja, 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 ni naam, lakin hina al-hashw al-kalam. Litta'kid, bolna zay kelmet ba. Du hast ja dein Drängel gar nicht an. El-drängel di haga bitlibis, yani fustan und kit. Andohum hinak bord. Du hast ja dein Drängel gar nicht an. Gar nicht, يعني لا خالص. انت عندك الدرينجل لا خالص ان، يعني مش ملبوس، ما انت ملبستيش خالص. لودفيش ich komme auch nicht mit. لودفيش ich komme nicht ich komme mit، يعني انا اصحب، انا اجي معاكو. ich komme auch ايضا nicht، يعني لا mit، انا مش، انا برضو مش جايه معاكو. Was? ماذا؟ Du auch nicht? أنت أيضا لا؟ Na, dann komm, Matthias. Dann يبقى بقى komm, تعال, Matthias. Ja, Matthias. Das ist sowieso nur etwas für Männer. Das ist sowieso nur etwas für Männer. Für Männer, يعني للرجال. Nur, يعني فقط. زوفيزو على كل حال، زوفيزو تحس كده ده زي ده، هي خد بالك هي كلمة واحدة بس تحسها ايه؟ زو كده، في زو يعني زي كده، كده زي كده، على كل حال، في كل الحال يعني، داس است ذلك زوفيزو، ده على كل حال نوع اتفاس في منا، فقط حاجة للرجال. بلوتسليش يعني مرة واحدة، فيلت ايم اتفاس اين. إيم هنا داتيف له، أوكي؟ وحاجة إتفاس أين فالن يعني اللي هي إحنا قلنا فالن يعني يقع، يقع، لكن أين فالن كأن حاجة بتقع في دماغه، حاجة بتقع له في دماغه، فكرة بتجيله يعني، بتجي له، يبقى هو داتيف، أوكي؟ بلوتسليش فيلت إيم إتفاس أين، مرة واحدة في حاجات على بال. Wo ist denn mein Rucksack? فين بقى شنطة الظهر بتاعتي؟ Mein Rucksack. Rücken يعني ظهر، ظهر، أوكي؟ يبقى Rucksack اللي هي الزاك، الساك اللي بتتلبس على الظهر. شنطة الظهر. Wo ist denn mein Rucksack? Rosi fragt neugierig. Rosi تسأل بفضول. Neugierig يعني فضولي،
أو فضول، بفضول. Rosi fragt neugierig، يعني بتسأل بفضول هنا. Wozu brauchst du denn deinen Rucksack؟ Wozu يعني عشان إيه؟ Brauchst du، تحتاج أنت، denn بقى، deinen Rucksack، الرucksack بتاعتك. Dein Rucksack، der Rucksack، أنت محتاج den Rucksack، deinen Rucksack، أكوزاتيف، مفعول به. Mein Rucksack ist immer dabei، الرucksack بتاعتي دايما، يعني دايما معايا. Besonders heute، بالذات النهاردة. Vielleicht، فلايش ما اعرفش حتى اذا كنت بنطقها صح ولا لا، دي معناها زي تشوس عندهم. دي تو كاخ تسو، الباب طرقع تسو يعني بيتقفل بتخ كده. und weg sind vater und sohn، و away هو مش فعل لكن هو معناه يعني ذهبوا او انطلقوا راحوا. sind Vater und Sohn. Sind يعني sie sind gegangen مثلا، هم راحوا. Okay. Weg sind Vater und Sohn. الأب والابن. تاني بقى بسرعة. وسامحوني إذا كنت طولت شوية النهاردة. Ein Schuss، طلقة. Im Wohnzimmer، في غرفة المعيشة. Kracht ein Schuss، تطرقع طلقة. Und noch einer، وكمان واحدة. ماتياس läuft، ماتياس يجري. ins Zimmer، into the room، إلى داخل الغرفة. بابا، was ist denn los؟ ما الذي حدث يا بابا؟ hast du geschossen؟ هل أطلقت؟ Ludwigson Leitner، sein Vater، Ludwigson Leitner بابا، steht ruhig da، يقف هادئا ruhig da. هنالك. Das war doch nur ein Video، ذلك كان فقط فيديو. von unserem Schützenfest، من حفلة الرماية بتاعتنا. im letzten Jahr، في العام الماضي. da habe ich doch geschossen، هنالك أطلقت بالتأكيد. und du warst der Schützenkönig، وأنت كنت ملك الرماية. Ludwig lacht. genau، بالضبط. und heute gewinne ich wieder، واليوم heute gewinne ich، أربح أنا wieder مرة أخرى. besonders heute، بالذات اليوم. Edelgard Sohn Leitner kommt dazu. Edelgard Sohn Leitner تأتي معهم. جت في الوقت دوت، جت انضمت إليهم. jetzt macht euch fertig، دلوقتي اعملوا نفسكم جاهزين، جهزوا نفسكم. es ist schon 9، دي الساعة خلاص 9. und um 10 geht's los، والساعة 10 هنروح. Ludwig nimmt seine Frau in den Arm، حضن مراته. du kommst doch wieder mit، انت تيجي معانا بالتأكيد المرة دي برضو. und Rosi auch، وكمان روزي. wo ist denn die Rosi، فين الروزي؟ das ist auch schon seine Tochter، دي برضو. da، أنا آسف، da ist auch schon seine Tochter، هنا موجودة already يعني خلاص بنته برضو. und antwortet sehr direkt، وتجيب على طول. Vater، ich komme nicht mit. تجيب على، تجيب على طول أو تجيب يعني بصراحة كده على طول يعني. Vater، ich komme nicht mit. بابا أنا مش هاجي معاكو. Ich komme nie mit. أنا مش هاجي معاكو أبدا. Schießen، الرماية، das ist nicht meine Sache، دي مش الحاجة بتاعتي. Und dann dieses ganze Theater، وكل المسرح دوت. بعدين Ludwig ist schon etwas böse. Ludwig كده بقى شوية زعلان، غضبان. Hör mal، اسمعي. Das ist eine Tradition. Da، دي عادة. Unsere gute alte Tradition، العادة الجميلة القديمة بتاعتنا. Du mit deinem Patzi، انت بالباتسي بتاعك. بالدعوة المبالغ فيها إلى السلام بتاعتك دي. Pazifismus، gegen Gewalt، gegen Krieg، gegen dieses Schießen، gegen Gewalt، ضد العنف، gegen Krieg، ضد الحرب، gegen dieses Schießen، ضد ذلك إطلاق النار. Rosi wird immer lauter، Rosi صوتها بيعلى. und ihr Vater auch، وكمان باباها. das ist doch ein Schmarrn، das ist يعني Quatsch، ده كلام فارغ. wir sind ein friedlicher Verein، احنا اتحاد friedlich،
بتاع يعني اسمه ايه، يعني فريدليش اللي هو قلنا ايه، مسالم. مسالم بس ist doch nur Sport، ده فقط، دي فقط رياضة. روزي wird jetzt ruhiger. روزي دلوقتي ابتدى شوية. بابا ich mag das einfach nicht. أنا ببساطة مش بحب دوت. Ich mag nicht wenn du schießt. أنا مش بحب لما أنت تضرب نار. Für mich ist das kein Sport. بالنسبة لي ده، دي مش رياضة. Die Mutter will helfen. الأم تريد أن تساعد لودفيج. Versteh doch das Mädel. Versteh doch das Mädchen. افهم البنت. هو طبعا البني آدم يعني دي مان ودي فراو، لكن لا بيقولوا داس كيند وداس ميتشن، الطفل والبنت الصغيرة يعني، هما بيقولوا كده. اوكي ابا لودفيج فراك نو، ولودفيج يسأل، ولكن لودفيج يسأل فقط ايدل جاد بيستو فيرتيج، ايدل جاد انت جاهزة، دو هاست يا دان ترينجل جار نيشت ان، انت مش لابسة. Ludwig, ich komme auch nicht mit. Anna Bordu mich geja maik. Was? Du auch nicht? In die Kamendle? Na, dann komm, Matthias. Das ist sowieso nur etwas für Männer. Da ala kulla hal. Yalla ta'ala. Yibba ta'ala, Matthias. Da ala kulla hal. Haga fakat lirrijal. Plötzlich fiel ihm etwas ein. Marra wahba fi haga gata ala balu. Wo ist denn mein Rucksack? Fein Rucksack? Ba'a. Fein Rucksack bitati. Rosi fragt neugierig. Rosi tasal bifudul. Wozu brauchst du denn deinen Rucksack? طب انت عايز ليه بقى الشنطة بتاعتك؟ Mein Rucksack ist immer dabei. شنطتي دايما هناك. Besonders heute. بالذات النهاردة. فرايح. Tschüss. Bye bye. Die Tür kracht zu. الباب طخ قفل. Und weg sind Vater und Sohn. و الأب والابن انطلق. Ein Schuss. Im Wohnzimmer kracht ein Schuss und noch einer. Matthias läuft ins Zimmer. Papa, was ist denn los? Hast du geschossen? Ludwig Sohnleiter, sein Vater, steht ruhig da. Das war doch nur ein Video von unserem Schützenfest im letzten Jahr. Im letzten Jahr. Da habe ich doch geschossen. Und du warst der Schützenkönig. Ludwig lacht. Genau. Und heute gewinne ich wieder. Besonders heute. Edelgard Sohnleitner kommt dazu. Jetzt macht euch fertig. Es ist schon 9 und um 10 geht's los. Ludwig nimmt seine Frau in den Arm. Du kommst doch wieder mit. Und Rosi auch. Wo ist denn die Rosi? Da ist auch schon seine Tochter und antwortet sehr direkt. Vater, ich komme nicht mit. Ich komme nie mit. Schießen, das ist nicht meine Sache. Und dann dieses ganze Theater. Ludwig ist sehr, er ist schon etwas böse. Hör mal, das ist eine Tradition, unsere gute alte Tradition. Du mit deinem Pazzi. Pazifismus gegen Gewalt, gegen Krieg, gegen dieses Schießen. Rosi wird immer lauter und sein Vater auch. Das ist doch ein Schmarrn. Wir sind ein friedlicher Verein. Das ist doch nur Sport. Rosi wird jetzt ruhiger. Papa. Ich mag das einfach nicht. Ich mag nicht, wenn du schießt. Für mich ist das kein Sport. Für mich ist das kein Sport. Die Mutter will helfen. Ludwig, versteh doch das Mädel. Aber Ludwig fragt nur. Edelgard, bist du fertig? Du hast ja dein Dringel gar nicht ein, nicht an, gar nicht an. Ludwig, ich komme auch nicht, ich komme auch nicht mit. Was? Du auch nicht? Na, dann komm, Matthias. Das ist sowieso nur etwas für Männer. Plötzlich fiel ihm etwas ein. Wo ist denn mein Rucksack? Rosi fragt neugierig, wozu brauchst du denn deinen Rucksack? Mein Rucksack ist immer dabei, besonders heute. Freilich! Die Tür kracht zu und weg sind Vater und Sohn. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.